أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الحمد لله الملك الجليل الستار العظيم الجميل رافع قبة السماء ومكللها بالنجوم تكليلا وباسط الأرض ومذللها تحت الأقدام تذليلا خص وعم بالأجر في هذا اليوم المبارك بالتشريف والتفضيل أحمده حمدا يبلغ به من الله الأجر الجزيل وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة يتخذ بها إلى رضوان الله سبيل وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدًا عبده ورسوله الذي اتخذه الله نبيًا ورسولا وحبيبا وخليلا. ابن آدم لا تضل ولا تعيل وأرشد ترشد إلى خير منهج وسبيل وارحم ترحم وإياك والغرور تميل ودع عنك الزور والقال والقيل فإنه يحل بك العذاب الوبيل وتزود من دنياك فإنها دار فناء وزوال ورحيل وتهيأ للموت فإنك ميت عن قليل وفصل لك من ملابس التقوى أحسن تفصيل ولا تظلم فيختص غدا فإن الله لا يظلم الناس فتيلا فعليك بمثل يوم عاشوراء فإنه يوم فضيل فيه تاب الله على آدم عليه السلام بعد الطرد والبكاء العظيم وفيه رفع إدريس عليه السلام مكانا عليا وفيه نجا نوح عليه السلام ومن معه في السفينة بالزاد القليل وفيه أطفى الله نار إبراهيم الخليل عليه السلام وفيه كلم الله موسى عليه السلام وأنزل عليه التوراة تنزيلا وفيه شفى أيوب عليه السلام وفيه رد يوسف عليه السلام على يعقوب عليه السلام بعد حزنه الطويل وفيه أخرج يونس عليه السلام من بطن الحوت وفيه فلق البحر لبني إسرائيل وفيه غفر لداود عليه السلام ذنبه وفيه رد لسليمان عليه السلام ملكه ردا جميلا وفيه رفع عيسى عليه السلام ونزل بالرحمة جبرائيل وفيه غفر لنبينا محمد صلى الله عليه وسلم ذنبه الكثير منه والقليل وفيه قتل سبط رسول الله الحسين وكم قتل معه من قتيل هو أول يوم خلق الله فيه الدنيا وأول مطر نزل فيه من السماء وأول رحمة نزلت من السماء يوم عاشوراء من صامه فكأنما صام الدهر كله وفاز بالأجر الجزيل. اللهم اجعلنا من المقبولين في هذا الشهر الفضيل وخصنا فيه بالأجر الوافر والعطاء الجزيل واغفر لنا فيه كل ذنب عظيم وخفف ظهورنا من كل وزر ثقيل برحمتك يا أرحم الراحمين
والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر إلى الذين يزكون أنفسهم بل الله يزكي من يشاء ولا يظلمون فتيلا. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جحد به وكفر، وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه مصابيح الغرر. عباد الله، اتقوا الله تعالى من سماع اللغو وفضول الخبر، وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة لقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون بمرية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا ومولانا محمد إمام الحرمين وصاحب الهجرتين وعلى آل محمد، فيا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا ومولانا محمد نور القلب وقرة العين وعلى آل محمد، فيا أيها المشتاقون إلى رؤيا جماله صلوا عليه وسلموا تسليما. خصوصا منهم ذي الأصل العريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه، وعلى جامع القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه، وعلى أسد الله الغالب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه، وعلى ولديه السيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما سيدتنا فاطمة الزهراء رضي الله تعالى عنها، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة حمزة وأبي الفضل العباس رضي الله تعالى عنهما، وعلى تمام العشرة المبشرة صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين واخذل الكفرة والمبتدعة والمشركين. اللهم شتت شمل أعداء الدين ومزق جمعهم يا مبيد الظالمين. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم. واجعل اللهم آمنة مطمئنة سائر بلدان المسلمين، واكتب اللهم الستر والسلامة والعافية علينا وعلى عبيدك الحجاج والغزاة والمسافرين في برك وبحرك من أمة محمد أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة واغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين، والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وأجل وأهم وأتم وأكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقيموا الصلاة.